السلام عليكم. ازيكم يا شباب؟ الفيديو ده مهم جدا ليك لو انت طالب ثانوية عامة او طالب بكالوريا. هنتكلم في عدة نقط نزلت بخصوص المقالي. الامتحان نظامه 50% مقالي و50% اختياري. اولا، اول نقطة احب اتكلم فيها، بنحب نطمن طلابنا احنا الحمد لله شغالين الجزء المقالي ده كويس جدا من قديم الازل، والطلبة كلها تشهد على الكلام ده. الفكرة وما فيها ان احنا بنشرح الجزء النظري كويس، وممكن نستعين ببعض المعلومات من خارج المنهج عادي جدا عشان نبسط المعلومة. بناخد المعلومة بنشكل منها اسئلة مختلفة زي علل، زي ما النتائج. بعد كده بناخد السؤال باجاباته ونعمل السؤال على شكل اخطر. يعني هو سؤال علل المفروض، لا احنا بنكتب رأس السؤال ونكتب الاجابة في 4 اختيارات. وارد يكون عندك اجابتين او 3 تحتمل يعني تحتمل انها تبقى اجابة صحيحة. بس انت لازم تفكر كويس، وعشان تفكر كويس لازم تكون فاهم المعلومة كويس عشان توصل لأدق إجابة. ومنكم الناس اللي شغالة حاليا شافت الكلام ده في الحصص اللي فاتت، وبتوع طلبة السنين اللي فاتت برضه عارفين الكلام ده. هو مش بنشكر في نفسنا ولا حاجة، ان المدرسين كلهم احسن مننا وافضل مننا، والمدرسين كلهم خير وبركة ومفيش اي مشاكل. بس انا بطمن الطلبة بتوعي. فانت جزء المقال انت كده كده بتتدرب عليه من قبل ما القرار ده احنا ناخده او القرار ده الوزاره تاخده. انت بتتدرب على الجزئيه دي، مفيش اي مشاكل خالص. يعني اول نقطه انت ما تقلقش منها، انت كده كده بتتدرب وهتتدرب باذن الله على جزء المقال. تاني نقطة حابب اتكلم فيها اجمع الطلبة. في ناس يقول لك اصل الكتب الخارجية اللي نزلت حاليا يعني باظت. لا، هي ما باظتش ولا حاجة. انت كده كده علشان تحل السؤال وتوصل للاختيار بتاعه فانت بتكتب يعني الخطوات. بس هي دي الخطوات، اتعلم بقى. هتكتب القانون كويس، تكتب القانون صح، تعوض صح، تكتب الناتج صح، تكتب وحدة القياس. فانت هنا في الاختيارات بتاعتك تخلي بالك من 4 حاجات: القانون، التعويض، الناتج، وحدة القياس. محدش يطلع يزيد في الفيديو لان انا بكلم طالب، انا ما بكلمش مدرس. محدش يطلع من المدرسين يزيد في الفيديو، لان اي كلمة انت هتقولها يعني معروف ردها يعني. تمام. طالب يعني على حسب المسألة، ففكك بقى من القصة دي كلها. انت كطالب طلع معطياتك صح، تقرأ المسألة صح، وتخلي بالك ان جزء النظري اوقات، مش اوقات، ده هو يعني بنسبة 99% بيتربط بمسائل. يبقى انا كاتب المسألة، والمسألة المفروض انا كطالب من وجهة نظري في قانون، لا هو مفيش قانون، هي معلومة نظرية. وليكن مقاومة وتيار، فالتيار اتغير. بعض الناس يقول لك اصل المقاومة والتيار علاقة عكسية. هنا بقى انا لما اقول لك التيار اتغير، فانت المفروض عارف ان المقاومة ثابتة ما بتعتمدش على شدة من التيار. فهنا المقاومة ثابتة مباشر، مفيش قانون، ما ينفعش اطبق القانون. انت لو طبقت القانون هتحلها غلط. تمام. يعني يعني انتوا فاهمين. ده ثانيا. يبقى انت عندك ما تقلقش من الموضوع باذن الله، الموضوع سهل. يعني مذاكرته اسهل. ان انا يجيلي سؤال علل، هيجيلي سؤال من نتائج. طبعا لسه الاسئله مش معروف هيبقى شكلها عامل ازاي، بس هو المقالي علل ومن نتائج ورسم بياني. ما اعتقدش ابدا يجي يقول لك عرف ما المقصود والكلام ده كله. يعني ممكن يبقى علل من نتائج او مسائل، يقول لك حل المسائل وعايز الخطوات بتاعتك. هنا مفيش اي مشاكل برضه. الكلام ده كله انت يعني ان شاء الله بتتدرب عليه طول السنه ومفيش اي مشكله. الكتاب مفيش فيه اي مشاكل. ما تقولش اصل المدرس فلان الفلاني بيقول اصل الكتاب باظ ما عادش ينفع. لا عادي، عادي مش مشكله. سؤال اختياري عادي خالص. هتلاقي في الكتاب في جزء على الاسئله المقالي، حتى وان كان طفيف. النسخ القديمه من الكتب فيها اجزاء مقالي. طبعا المدرس بتاعك في اي ماده مش هيسيبك، وكده كده هيجيب الاسئله ديت وهيتعامل معاك، مفيش مشاكل خالص. الوزاره هتنزل نماذج تدريبيه، تقييمات زي ما بيقولوا، ما فيش اي مشاكل. هتشوف شكل الاسئله، كل ده انت هتتدرب عليه. انت كطالب ما تقلقش، يعني هو المدرس بتاعك ان شاء الله هيمرنك وهيدربك على كل حاجه. انت ما تشيلش هم اللي المدرس بتاعك يقول لك عليه اعمله، بس هو ربنا يعيننا كلنا. بالنسبه بقى يعني لطلبه السماعات، او بلاش طلبه السماعات، يعني اللي هيجتهد من اول السنه هو ده اللي هيلاقي نتيجه اخر السنه ان شاء الله. يعني السماعات مش هتفيدك في حاجه. انت احمد ربنا ان القرار ده من اول السنه، يعني ان القرار ده لو في شهر 4 و5 مش هتلحق تعمل حاجه. ربنا يعينكم جميعا وربنا يوفقكم جميعا، وتكونوا فخر لاهاليكم وفخر لنا كلنا. كل المدرسين خير وبركه، الناس كلها خير وبركه، جميع الطلبه كويسين جدا بالاجتهاد. ذاكر واعمل اللي عليك، ما تستناش حاجه من حد.
ما تستناش سماعة تجيلك، ما تستناش اي كلام من ده. اجتهد واعمل اللي عليك، لان موضوع الغش في المقالي قليل شوية او صعب شوية. بالتوفيق يا شباب ان شاء الله.